طفلة كانت كل طموح أسرتها وأهدافهم الكبيرة ليها إنها تلاقي أسرة من أصحاب البشرة البيضاء تشتغل عندهم كخادمة، لكن الطفلة دي طموحها كان مختلف تماما ووصلها لأبعد من كده بكتير، لغاية ما بقت مالكة لواحدة من المؤسسات الإعلامية الكبيرة. والمفارقة هنا إن بيشتغل عندها عدد كبير من أصحاب البشرة البيضاء. هكلمك النهاردة عن الوجه الأكثر مشاهدة في تاريخ الإعلام البشري، وواحدة من أغنى السيدات الأمريكية من أصول أفريقية، الملكة السمراء للبرامج التلفزيونية أوبرا وينفري. في يوم 29/1/1954 كان العالم والظروف جاهزين علشان يستقبلوا طفلة صغيرة اسمها أوبرا، هتبقى بعد كده واحدة من أكتر القصص الواقعية تحفيزا على الإطلاق. طفولة أوبرا كانت صعبة جدا بسبب العنصرية اللي كانت منتشرة في الوقت ده، واللي كان بيعانوا منها كل أصحاب البشرة السمراء، واللي كانوا بيشتغلوا كخدم في بيوت أصحاب البشرة البيضاء. أوبرا في فترة طفولتها مش بس كانت بتعاني من العنصرية، لا دي كمان كانت بتعاني من الفقر والجهل والتحرش، وده اللي خلاها تهرب من مامتها وتعيش مشردة في الشارع، ونتج عن ده إدمانها للمخدرات وإنها بقت حامل وهي في سن المراهقة. كل الأحداث والظروف دي اللي مرت بيها أوبرا في طفولتها خلتها تكره الحياة دي وتقرر إنها تبدأ تغير حياتها، وده خلاها تروح بسرعة على باباها واللي كان منفصل عن مامتها علشان تبدأ من الوقت ده مرحلة مهمة جدا في حياتها، بدعم كبير جدا من باباها اللي وقف معاها في أزمة إدمانها وحملها، واهتم بإنها ترجع للمدرسة تاني. في المرحلة دي تحديدا بدأت أفكار أوبرا تكون مختلفة خالص، وبالتالي بدأت التغيرات البسيطة تظهر في حياتها بمجرد ما غيرت الوسط اللي كانت عايشة فيه. ويمكن أوبرا بتوصف موضوع التغيرات البسيطة دي بمقولة مهمة جدا لما قالت إن أعظم التحولات تأتي من أصغر التغيرات. تغيير بسيط في سلوكك يمكن أن يغير عالمك ويعيد تشكيل مستقبلك. ولو فاكر احنا عملنا حلقة في موضوع التغيرات البسيطة دي وتأثيرها الكبير، هسيبها لك في وصف الفيديو. نرجع لأوبرا واللي كانت مؤمنة جدا في إن السنين اللي جاية حياتها تبقى أفضل، ورغم اللي عدت بيه من ظروف صعبة جدا على أي حد، لكنها كانت متماسكة دايما وشايفة نفسها شخص مميز. أفكار أوبرا وإيمانها بنفسها خلتها فعلا تكون مجتهدة في دراستها، فطلعت الأولى على المدرسة، وده أهلها إنها تاخد منحة جامعية. يمكن من غير المنحة دي ما كانتش قدرت تكمل تعليمها. وفي فترة الجامعة بدأت أوبرا تدور على شغل لغاية ما جات لها فرصة حلوة جدا إنها تشتغل كمذيعة في الراديو، وبدأت نجاحات أوبرا تتوالى في حياتها، وده بعد ما نجحت في الراديو اللي اداها فرصة كبيرة انها تقدم برنامجها ذا بيبول ار توكينج، واللي نجحت فيه نجاح كبير واستمرت في تقديمه لمدة 8 سنين. ده غير طبعا في الفترة دي اشتراكها في بعض الأعمال السينمائية والتلفزيونية. أوبرا وصلت لقمة مجدها لما بدأت تقدم برنامجها الشهير أوبرا وينفري شو، واللي استمر لمدة 25 موسم على التوالي. قدمت فيهم أوبرا موضوعات اجتماعية وإنسانية كتير، واستضافت شخصيات بارزة ومؤثرة في العالم، لدرجة إن البرنامج اتصنف على إنه أفضل برنامج تلفزيوني في القرن العشرين. أوبرا حاليا بتقوم بمساعدات مالية كبيرة من خلال مؤسستها الخيرية اللي بتدعم وبتساعد الفقراء في العالم كله واللي بيمروا بنفس الظروف اللي مرت بيها. نجاحات أوبرا كتير مش عاوز أتكلم عنها كلها، لكني عاوز أركز معاك في الكام ثانية اللي جايين على التحول الكبير اللي عملته في حياتها، وإزاي قدرت تخرج من الفقر والمعاناة بشخصية تانية خالص اسمها لوحده علامة تجارية بملايين الدولارات. وده كله بفضل مصنع الظروف اللي بدأ معاها بطريقة قاسية جدا، لكن قسوته دي ما دمرتهاش، بالعكس طلعت منها أفضل الصفات. عشان كده لو ركزنا في قصة وينفري هنلاقيها بتتلخص في نقطتين مهمين جدا. النقطة الأولى وهي إيمانها وقت الصعاب. من كلام أوبرا عن نفسها كانت بتأكد إنه لما بدأ يكون عندها إيمان وثقة في إن حياتها هتكون أفضل وإنها هي شخص مميز، بدأت حياتها تتغير تماما. وأعتقد كل واحد مننا جرب الإحساس ده في وقت ما كانت الظروف بتكون صعبة. لما بيكون عنده إيمان وثقة إن الظروف دي هتعدي بسرعة، فكانت فعلا بتعدي بسرعة. والأوقات اللي معدتش فيها المشاكل بسرعة، مشاعر الإيمان دي هونت علينا الظروف. وفي الحلقة اللي فاتت بتاعت قانون الجذب اتكلمنا عن الإيمان بشكل كبير جدا. النقطة التانية واللي كانت مهمة جدا في حياة أوبرا هو اجتهادها طول الوقت. يمكن الظروف الصعبة اللي مرت بيها كان بمثابة البنزين اللي خلاها تجتهد دايما. الظروف دي كانت بتشحن شغفها، وبالتالي كان الاجتهاد بيزيد. اجتهدت في الدراسة فطلعت الأول واستحقت المنحة. اجتهدت في شغلها فاتنقلت من مكان لمكان لغاية ما بقت ملكة متوجة على عرش الإعلام لسنين. وينفري مش بس غيرت حياتها، لا ده قصتها كانت ملهمة لناس كتير حياتهم اتغيرت زيها. وباختصار كده عاوزين نخرج من حياة أوبرا بمعادلة مهمة جدا، وهي إن الإيمان زائد الاجتهاد بيساوي نجاح. وعلى قد درجة إيمانك بنفسك واجتهادك
على قد ما هتكون درجة نجاح. وده كان أول سطر نكتبه في كتالوج مصنع الظروف. استنى الحلقة التانية من سلسلة كانوا هنا علشان تعرف السطر التاني ومعادلة جديدة من معادلات النجاح. أنا عاوزك بس تتأكد إنك مشترك في القناة وادعم الحلقة دي بلايك وشاركها مع أصحابك. واوعى تنسى شعارنا اللي بيقول اليوم أفضل من الأمس وغدا سيكون الأفضل. رمضان كريم واشوفك في حلقة جديدة من فكرة الصبح.